هذه الحلقة نتكلم فيها عن صفة جديدة من صفات الله سبحانه وتعالى، ألا هي صفة القدرة التي سنتعرف اليوم عليها. ابقوا معنا بعد هذه المقدمة. قدرة الله سبحانه وتعالى من الصفات التي تجب لله عز وجل. لماذا يجب أن يوصف الله بالقدرة؟ أو ما هو الدليل بداية على وصف الله عز وجل بهذا الأمر، بهذا المعنى، ألا وهو القدرة؟ أنه سبحانه وتعالى لو لم يكن الإله متصفا بالقدرة لكان متصفا بضدها وهو العجز. العجز لا يتأتى معه إحداث هذا العالم، العجز لا يتأتى معه إيجاد هذا العالم، العجز لا يتأتى معه إبراز هذا العالم بعد العدم إلى حيز الوجود. إذن وجب أن يتصف الإله بصفة القدرة. لماذا؟ لأن العالم مشاهد أمامنا، نحن جزء من هذا العالم، وإذا كنا كما سبق وقررنا إذا كنا مادة فإن هذه المادة لها قوانين، هذه القوانين هي السببية أو الصانعية. إذن هذا الإنسان هو جزء من المادة التي تحتاج إلى صانع، التي تحتاج إلى موجد، وهذا الدليل هو ما قررنا به وجود الله عز وجل أولا. فإذا قررنا وجود الله من خلال وجود هذه الممكنات أو هذه المحدثات، إذن هذا المحدث أو هذا الصانع أو هذا الموجد لابد أنه متصف بصفة القدرة التي من خلالها يستطيع أن يوجد هذا العالم. هذا هو الدليل على صفة القدرة. لكن ربما يسأل سائل ويقول: وما هي صفة القدرة؟ نحتاج أن نتعرف عليها. أولا خذوا عندكم هذه القاعدة: نحن نتعرف على صفات الله عز وجل من خلال آثارها وليس من خلال حقائقها. لا يستطيع أحد أن يتعرف على حقيقة ذات الله، لا يستطيع أحد أن يتعرف على حقيقة صفة الله، لا يستطيع أحد أن يتعرف على شيء من ذلك على وجه الحقيقة، وإنما نتعرف على ذلك من خلال ما ذكر الله عز وجل لنا من الآثار. فذات الله عز وجل محجوبة عنا ومغيبة عنا، لكن هي موجودة، هي أمر حق، هي ليست أمرا اعتباريا، موجودة لها وجود ثابت. كذلك صفات الله عز وجل موجودة ولها وجود ثابت، لكننا لا نستطيع أن نعرف كنه هذه الصفة أو حقيقة هذه الصفة، أو إنجاز التعبير باللغة العامية شكل الصفة دي إيه، وضعها إيه. لماذا؟ لأننا لم نرى الله ولم نرى صفات الله. المعرفات كما يقول علماء المنطق ثلاثة أمور: التعريف بالحد، التعريف بالرسم، التعريف باللفظ. التعريف بالحد هو أن نعرف الشيء بحقيقته، كما نقول الإنسان حيوان ناطق. الحيوان هو الجنس الأعلى الذي يندرج تحته الإنسان، والناطق هو ذلك الشيء الذي يفصل بين نوع الإنسان وبين بقية الأنواع الأخرى التي تشترك مع الإنسان في الحيوانية. فالأسد نوع من أنواع الحيوان، الفأر نوع من أنواع الحيوان، النملة نوع من أنواع الحيوان، لكن الشيء الذي يفصل بين الإنسان وبين هذه الأنواع هو الناطقية. لذلك نقول عن الناطقية إنها فصل. لذلك تعريف الشيء بالحد يعني بالحقيقة هو تعريف بالجنس بالإضافة إلى ذلك الفصل. فنقول الإنسان نوع. ما هو تعريف هذا النوع؟ أنه حيوان ناطق، جنس زائد فصل. هذا هو التعريف بالحد. التعريف بالرسم هو تعريف الشيء أو التعرف إلى الشيء بآثاره وليس بحقيقته. صفات الله عز وجل نتعرف إليها كلها عن طريق من هذا النوع، عن طريق الرسوم، عن طريق الرسم، أي عن طريق الأثر وليس عن طريق الحد. النوع الثالث من أنواع المعرفات هو التعريف بالترادف أو تعريف اللفظ بلفظ آخر مساو له. كما نقول عن الغضنفر: ما هو الغضنفر؟ ما هو القسورة؟ أو ما هو الليث؟
يساوي الأسد. هذا هو التعريف باللفظ المساوي. إذن هذه 3 أشكال أو 3 ألوان ذكرها علماء المنطق من التعريفات: الحد، الرسم، اللفظ المرادف. إذن نعيد مرة أخرى، نتعرف إلى صفات الله من خلال الرسوم. هنا قد يقول قائل: هل يصح أن نقول إن الله موصوف بقدرة حقيقية أو بالقدرة حقيقة؟ نسأله، نقول له: ماذا تريد بحقيقية أو بحقيقة؟ هل تريد بها الحقيقة اللغوية المعهودة التي هي في مقابل المجاز؟ فيقول لي: لم أفهم الكلام، اشرح. سأشرح لك. الحقيقة اللغوية المعهودة لكلمة الأسد هو ذلك الحيوان الزائر، أي الذي يزأر. اللفظ أو المعنى الذي يطلق عليه الأسد مجازا وليس حقيقة هو الرجل الشجاع. مثلا أقول: رأيت أسدا يقاتل في سبيل الله. فرق بين أن أقول: رأيت الأسد في الغابة واللباء حوله وأشباله يلعبون، إذن هنا أتكلم عن المعنى الحقيقي. إذن كلمة الحقيقة أو حقيقي هنا أنا أريد بها المعنى المعهود من لغة العرب. إذا قلت: رأيت أسدا يقاتل في سبيل الله، إذن أنا أريد المعنى المجازي في لغة العرب للأسد، لا أريد حقيقة الأسد المعهودة في الخطاب وفي الأذهان العربية. فنسأل السائل: ماذا تريد بقولك إن لله عينا حقيقية أو قدرة حقيقية أو يدا حقيقية؟ هل تريد المعنى المعهود في لغة العرب عند الخطاب؟ إذن بذلك أنت مشبه ومجسم. أم أنك تريد من كلمة حقيقة وحقيقية ثبوت الاتصاف، يعني ثبوت الصفة، يعني أن هناك صفة لله سبحانه وتعالى موجودة، هذه الصفة اسمها اليد أو القدرة أو الساق أو الاستواء أو ما شابه ذلك. إذا أردت هذا المعنى الآخر فلا حرج من كلمة حقيقة أو حقيقية. المهم ننتبه ألا نطلق هذه المعنى بالإطلاق الأول الذي هو الحقيقة، أي المعنى المعهود في لغة العرب عند الخطاب. هذا الذي لا ينبغي أن نطلق كلمة الحقيقة ونريد منها هذا المعنى، لأنه محال على الله، لأنه قد سبق لنا أن الله عز وجل منزه عن الجسمية ومنزه عن كل عوارض البشرية. قدرة الله عز وجل الآن نعرفها بالرسم كما قلنا. يعني إيه بالرسم؟ يعني بآثارها. ما أثر صفة قدرة الله؟ نقول: هي صفة أزلية قائمة بذات الله تعالى يتأتى بها، يعني يحصل بها، أو تؤثر، أو أثرها هو إيجاد الأشياء وإعدامها وفق علمه تعالى وإرادته. نشرح هذا الكلام. صفة أزلية لأن الله سبحانه وتعالى قديم وأزلي كما شرحنا فيما مضى صفة القدم لله، فكذلك صفات الله عز وجل قديمة وليست بحادثة، فالله عز وجل لا يتصف بالأمور المحدثة، يعني لا يتغير في ذات الله شيء، يعني لا يستجد أو لا يجد على ذات الله حدوث أو طروء صفات جديدة له. هذا معنى صفة أزلية قائمة بذاته تعالى، أنها ليست قائمة بذات أخرى. فأنا مثلا قدرتي قائمة بذاتي، وقدرة المصور قائمة بذاتي. قائمة بذات الله أي أنها مع الله سبحانه وتعالى لا تنفك عنه. يتأتى بها يعني يحصل بها إيجاد الأشياء وإعدامها، يعني أن الله عز وجل جعل هذه الصفة أو هذه الصفة لله سبحانه وتعالى يتم بها إيجاد الشيء وإعدامه، يعني إنهاؤه، إزالته، على وفق علمه تعالى وإرادته. الله سبحانه وتعالى هكذا المراتب. علم الشيء أزلا لأن الله عز وجل كان في الأزل ولا شيء معه، لم يكن مع الله شيء، كان سبحانه وتعالى وحده. فعلم الله عز وجل لأن علم الله قديم، فالله عز وجل يعلم كل شيء قبل أن يكون. ثم أراد الله عز وجل أن يخلق هذا الشيء، فالله أراد أن يخلقه على هيئة معينة بصفات مخصوصة معينة، فخلق الله عز وجل هذا الشيء بصفة القدرة. إذن الأول صفة العلم، ثم صفة الإرادة، ثم تأتي صفة القدرة لتنفذ ما تريده صفة الإرادة وفق ما كان موجودا في علم الله الأزلي. هذه هي قضية صفة القدرة، هذا هو معناها وذكرنا الدليل عليها. بقي أن نشير إلى أمر مهم. بعض الناس يسأل أسئلة غريبة فيقول: هل يستطيع الله أن يخلق صخرة أكبر منه ثم بحيث إنه يحاول حملها فلا يستطيع؟ هكذا يسألون.
يظن أنه يعجزك بهذا السؤال. الحقيقة أن هذا السؤال مخالف للمنطق. أنت تقول الله عز وجل يستطيع أن يخلق صخرة كبيرة ثم يعجز عن حملها. نحن نقول إن الله عز وجل موصوف بصفة القدرة، وصفة القدرة لا يعجزها شيء. فإذا وصفت أحد مخلوقات الله بأنه معجز لهذه القدرة، فأنت بذلك تناقض صفة القدرة الواجبة لله. يترتب على ذلك أنك ستصف الله بالعجز، وقد أقمنا الدليل العقلي على استحالة أن يكون الله عز وجل عاجزا. إذن هذا السؤال الذي تطرحه يتأتى عليه وصف الله عز وجل بالعجز، فهو سؤال مخالف للمنطق يا صديقي. عليك أن تتدبر ما تقول. وضحنا هذه القضية، وإن شاء الله تعالى نلتقيكم في حلقات قادمة من سلسلة الإسلام للمبتدئين.